واعره، لا هادي كذا، لا، هو الواحد تيكون عنده واحد التواضع ذاتي، ماشي تواضع، الحقيقه هي حقيقه، انك انت تشوف حقيقتك وتشوف القدرات ديالك، لان انت الانسان خصك تشوف القدرات ديالك، وانت بغيتي تستعمل قدراتك، ما يمكنش انت عندك قدرات محدوده ولا معينه او لا اتجاه معين وتتعلق بشي مجالات اخرى، خصك تمشي خصك لان القوه ديالك تخرج من الداخل، بحال الدلاحه هادشي اللي فيها هو اللي فيها، خصها تخرج. الحقيقه فيها الدلاحه وشتي البارحه لقيت فيها التنوع، فيها ليدونتيتي وفيها الحمى. يعني الدلاحه مدلح فيها يعني هاد القيم، هاد الاستاذ هي في الحقيقه هي القيم، انك خصك تكون عندك ايدونتيتي ديالك، الاستقلاليه ديالك، خصك تكون تعيش في واحد التنوع، وخصك دير واحد الهدف، يكون ثاني الزمن ديال الشباب راه خليك، انا ضيعتيه مشيتي. قلت لك المساله هي الاولى، هو اننا مشينا في هذا الجانب ديال الاجازه درناها، انا جيت لافاك ما نكذبش عليكم، جيت لافاك شي 6 الخطرات ولا 7 تعرفوا رد ولا العصر العميق راه تعرفوا وداك الشيء، انا تنجي لافاك 7 المرات اللي جيت. كاين اساتذه دخلت النهار الاول ما باقيش جيتش عندهم، لا تيهضروا لي على الدروبه على التقديم، ادب مغربي ما باقيش دخلت ليه، علاش؟ لانه كانوا تيهضروا على الدروبه، هذا مقدام، هذا تياكل كسكسو، هذا تياكل القرعه، انا باللي بحال كندخل للتاريخ ونقول هذا الادب المغربي ما حبوش، لان الطريقه باش تدرس ما كانش مزيان. كنت ديك الساعه استهوانا بعض الاساتذه بحال قسوس، انا قسوس تنجي عنده هو، الا جيت لافاك تنجي عند قسوس، علاش؟ تلقى عنده شي كلمات بعدا كنت تعجبني ديك التواشج، الا باقي تيقراو عنده شي حاجه ديك واحد اللغه واحد التحليل تنجي عنده، فهمتي باش الاستقلاليه كانت عندنا، اننا تنجيو لافاك ولكن عندنا استقلاليه وعندنا واحد المائده ديال المواد وتنختاروا فيها، ولكن عندنا اوبجيكتيف، هذه الماده ماشي ما تدخلنيهاش انني ما تنقراهاش، لا، هي ما نتعذبش نجي وانا ما يفتي عليا، ما نتعذبش يجي وانا ما يفتي عليا، تاجيو ديك الساعه عندنا البنات الحومه هما تيحضروا مزيان، تيجيو تيعطيونا داك الشيء، حنا ما تنديروش فوتوكوبي ثاني، هذه زينه، كنا تنقلوا تاخذ داك النقل فيها الحفاظات وتنديروا الخطاطات، كنا تعلمنا هذاك التعلم الذاتي، حتى الباك انا راه ما قبلتوش في الدوله، ما قبلتوش لانني قريت في الدوله، لا، انا جيت واحد تشوف واحد الجامعه كانت قدها كبيره، كانوا الموظفين تيدوزوا الباك، تيدوزوه وتيقراو، اللي تيعرف مراكش تيقراو في سميتو في حدا الكنيسه، واحد مدرسه الزيتون، تنلقى مع العساكريه مع البوليس مع المعلمين اللي ما قبطوا الباك مع ولكن شكون اللي جاب لي هذيك المدرسه بالليل الخارج؟ عندي واحد الخال خطير 15 فريد عطيت في العام، وتا واحد الوالد بعدا نقولها لكم هذه، واحد الوالد انا الوالد كيدير الفران في كيليز، يعني هذه راه الوالدين عندهم واحد التوجيه، والمحيط فين تيخدم، ملي تيدخل الوالد في كيليز تيجيو عنده الدراري النقيين ولا النصارى ولا المهندسين ولا الاطباء، تيقراو في سونتر كولتوريل، تيقراو في سونتر امريكان، واحد لقيته ويقول لي با انا مشيت للسونتر امريكان تقرا، قلت له انا ما عندي لا بد تخسر، قال لي كيليز ونجي ناكل الحلوى عندك ونمشي لك، درت الانجليزيه حتى الادفانس فور، بيجين 1 بيجين 2 بيجين 3، تنخرج منه باش تعرفوا الاراده ديك الساعه، تنخرج من دول العسكر وتنجي على غاب طلاقه، شي راه علاش ليا ما عرفتش كي تنوصل بعدا، واحد القضيه كانت عندي واحد الفكره، وكنت نمشيو غير شي حاجه تنقول كيفاش غادي نوصل، ديك الساعه ما عرفتش كي تنوصل، تيبان لي حتى الاولى حدا الريزون، تندخل عند الوالد تاعنا حلوه، انا ديك الساعه حلوه بزعايد، درنا كنت نمشي سميتو عند واحد السي الحاج ما عرفاش باقي في سونتر امريكان، تندخل تنقرا الانجليزيه، كانت 3 بنصفور، نفعاتني حتى في لافاك، الحقيقه في لافاك الانجليزيه كنا تنصيبوها دغيا، الفرنسيه كان واحد الخاتي عرفتيني مكتوبه لنا باش كان تيخدم مع النصارى، تيجيب لنا كاع فين ما بان ليه شي ليفر تيجيبو تنقراو، كانت عندنا هذا الجانب ديال اللغات نفعنا في المسار ديال الفوق،
كنا نمشي لهاد الطرفات ديال المسجد تقرا الكتاب بالفرنسيه عادي تلخصو. هنا ترجمت انا ديك فيليب كلوجو ديك الساعه مع المساوي، تتمشي عادي. ولكن انا راه كنت تنلعب ما فراسيش واش تندير شي حاجه زعما واعره، بمعنى القدر بحال الفطار كنتي تم غادي بها، تلقى راسك هذا داك الانجليزيه هذا عطاك الفرنسيه، لقيتي راسك تتميل لواحد الاستاذ في المستوى المساوي. ولكن شي اساتذه ما كناش تنقول لهم الحق، ياك واش ما فهمناهمش او لا كنا تنقولوا عوض تعذب وداك الشيء بيفتي عليك اللهم تنقلوا ديك البنت ما تجيبوا لك هذا الجانب ديال الاستقلاليه وديال الهدف وديال دير قراءات متعدده، ديال قراءات متعدده خصك تقراهم. ولكن اللي اساسي بالنسبه لي انا تعلمتها هو ندير هدف، ندير دروك براغماتيه في حياتي. ديما تندير واحد الهدف وتنشوف باش نوصل، هذا اساسي. وما تنسمعش اش يقولوا مثلا هذا راه الناس ما غاديش، راه الادب ما تيخرج كاع دوك لي ستيريوتيب دوك التمثلات الخاطئه ما تنسمعهاش. كنتم غادي وتنقول غادي ننجح، مشيت للطروازيام سيكل، مشيت للرباط غادي ننجح، دوزنا لي ناس تندوزو تيكون داك الشيء عرام، تيقول لي شي واحد هادشي راه غير فيه البيع والشراء. تنقول لك كون فيه البيع والشراء كاع ما نجي. علاش انا جاي من مراكش حتى لهنا غادي نقول كاين البيع والشراء؟ الا كاين البيع والشراء تخسر. انا جيت لهنا انا ما تنسمعش، انا انسان ما تيفهمش، غادي ندوز الامتحان تيسخر الله. دوزنا ثاني التفتيش شي 3 الاكاديميات، دوزت ديك الساعه العربيه حنا كتاب دوزتو ديك الساعه حتى في البني ملي كنت نخدم يلاه عندي شي سبرتيله شي تريكو غادي استاذ ما تعرفونيش غادي واش استاذ يلاه ولادي اللي تعرفوني استاذ بحال هكا. لا الرجال اللي تنقريو راه دوكا كاين اساتذه، راه كاين الدكتور غالي هنايا اللي كاين في الحقوق هذاك راه تلميذي، وكانوا التلامذه ديالنا معاهم هذه العلاقه والقرايه ديما تنوجههم للقرايه والعقاد يحيدوهم، ماشي العقاد ديال القيم تبقى، ولكن يكون شويه صريح مع راسو. مي كنا قلت لك ملي نجحنا بقينا غاديين جينا للدكتوراه هنايا مع السي عباس رحيله، حتى هو علمنا القراءه. السي عباس رحيله تعلمنا منه تقرا والاخلاق. كان تيقول لنا اول حاجه اللي تعلمتها هي القراءه. وتعلمت واحد المساله ان الكليه تتعلمك اليات البحث واليات التفكير واليات النقد واليات الحكم، وخصك داكشي اللي تعلمتيه في واحد لو كونتكست خصك دير ليه تجردو من داك لو كونتكست وديرو في مجالات اخرى. كيما السي المغاري مثلا دار الادب وتعلم بزاف المهارات ومشى في مجالات اخرى. هادشي باش خص الواحد انه تتعلم التحليل ما مرتبطش بالادب، مرتبط بجميع القضايا. حتى هي في قضيه معينه تندير التحليل، قضيه معينه تندير اصدار حكم، ماشي في نص ادبي ولا شي حاجه. هذوك هي مهارات اكتسبتهم تيوليو ديالي. البحث اليات البحث، كون تكون عندي شي مشكل في واحد المجال ضيق نقدر نعاود ندير تخصص ولا واحد التكوين موازي ونمشي ليه. هذه المساله نفعتني في ما يسمى بهذه اليات البحث، القدره على التعلم الذاتي، التكيف والاستقلاليه. غاد كاينه فرص ضائعه طرات لنا في الحياه ديالنا. مثلا كما قلت لك مثلا انا في 81 ياك كنا في ادفانس فور، انا هنا علاش انا وقفت في 81 وما كملتش؟ هذه فرصه ضائعه. اللي نفرض من 81 حتى لهذه اللحظه وبقيت تابع الانجليزيه لا صافي غادي نقول لكم حاجه واحده. لا حاجه واحده الحقيقه نقولها لكم، لانه هذه ثاني جانب الاجتماعي. لان تنقولوا الحياه ماشي تتبقى في لافاق، لانه هذا ثاني سؤال كان عندي انا تنطرحو، اننا تنبداو تركزوا على النجاح في الحياه وتنغيبوا واحد البعد اللي هو اجتماعي. يعني تقدر تنجح بدبلومات وبسميتو، ولكن الجانب الاجتماعي تيهرس لك كل شيء. الجانب الاجتماعي اساسي. انا قلت لكم عقلت وقلت لكم عندي الحظ فاش لقيت لافاك هنا، لان انا تنعرف بطاطا نهار مشيت للناس في كازا تندير لها تنطيرها، واحد قال لي طيب